في هذا المكان بشر 3 من الخلفاء الراشدين في الجنة. هذا مكان بئر أريس النبوية. في حديث أبو موسى الأشعري في البخاري قال: توضأت في بيتي فخرجت أطلب المصطفى عليه الصلاة والسلام، فقالوا لي وجه ناحية قباء، فوصلت وإذا به قد كشف عن ساقيه الكريمتين وتوسط قف البئر ودل رجليه فيها. قال: لأحرسن رسول الله صلى الله عليه وسلم هذا اليوم. كان البئر محاط بجريد زي الحائط. يقول: فوقفت فجاء أبو بكر، فقلت للمصطفى عليه الصلاة والسلام: أبو بكر بالباب يستأذن. قال: ائذن له وبشره في الجنة. فدخل أبو بكر وجلس عن يمين المصطفى عليه الصلاة والسلام. ثم جاء عمر بن الخطاب فقال أبو موسى الأشعري للمصطفى: عمر بالباب. قال: ائذن له وبشره في الجنة. فجاء عمر وجلس عن يسار المصطفى عليه الصلاة والسلام. ثم طرق الباب فإذا هو عثمان بن عفان. فقال المصطفى: ائذن له وبشره بالجنة على بلوى تصيبه. فجاء عثمان لم يجد له مكان على البئر فجلس مقابلهم. يقول سعيد بن المسيب: فأولته قبورهم، لأن أبو بكر وعمر بن الخطاب قبورهم مع المصطفى عليه الصلاة والسلام، وعثمان بن عفان في حش كوكب في بقيع الغرقد. أيضا في زمن خلافة عثمان ورث خاتم المصطفى عليه الصلاة والسلام اللي يختم فيه. في يوم من الأيام كان عثمان بن عفان في خلافته يتوضأ فسقط منه خاتم النبوة، خاتم النبي عليه الصلاة والسلام، في البئر. حزن شديد على هذا الأمر، فجاء بعبيده وخدمه ونضحوا الماء مرتين يفرغ البئر من الماء ولم يجدوا الخاتم، فسمي البئر بالخاتم. خاتم المصطفى عليه الصلاة والسلام إلى اليوم تحت هذا المكان.